اهلا بكم في كايرو دار، وبنكمل مع بعض General Properties of Alkali Metal، ووصلنا لحد Reaction of Alkali Metal with Oxygen. بنلاحظ هنا حاجة غريبة في جروب 1A. احنا متعودين ان when metal reacts with oxygen it gives metal oxide. انا بلاحظ هنا ان في 3 probabilities، 3 احتمالات بيديني اوكسايد او بيروكسايد او سوبر اوكسايد. تعالوا نشوف مع بعض ايه هو الاوكسايد والبيروكسايد والسوبر اوكسايد، ونستنتج مع بعض what's the difference between them. When lithium reacts with oxygen it gives lithium oxide. Sodium reacts with oxygen it gives sodium peroxide. Potassium reacts with oxygen forming potassium superoxide. لازم نبقى فاهمين يا جماعه ان كله بيدي كله، يعني الصوديوم ممكن يدي صوديوم اوكسايد او بيروكسايد او سوبر اوكسايد and so on. الفرق هنا عايزين نستنتجه مع بعض what's the difference between them. 4Li 4 moles of lithium reacts with 1 mole of oxygen forming 2 moles of lithium oxide. But 2 moles of sodium when reacts with 1 mole of oxygen it gives 1 mole of sodium peroxide. 1 mole of potassium plus oxygen forming 1 mole of potassium superoxide. تعالوا بقى نلاحظ مع بعض what's the difference between oxide وبيروكسايد وسوبر اوكسايد. الاوكسايد Li2O، صوديوم بيروكسايد Na2O2، بوتاسيوم سوبر اوكسايد KO2. لما نيجي نبص هنا للديفرنس بين ذم هنلاقي ان الفرق بين الثري اوكسايدز هو الريشيو، يا ترى نسبه الاليمنت للاكسجين قد ايه. يعني لما اجي اقول Li2O يبقى نسبه الليثيوم للاكسجين قد ايه؟ الريشيو 2:1، يعني الليثيوم ضعف الاكسجين قده مرتين. بينما في البيروكسايد Na2O2 الصوديوم قد الاكسجين اللي هي الريشيو 1:1. KO2 هلاقي العكس، ان الاكسجين هو اللي ضعف البوتاسيوم. اذا الديفرنس بين الاوكسايد والبيروكسايد والسوبر اوكسايد الفرق بين الثلاثه الريشيو اوف اليمنت تو اوكسجين. الاوكسايد الاليمنت للاكسجين 2:1، البيروكسايد 1:1، السوبر اوكسايد 1:2. اذا السوبر اوكسايد هو اعلى نسبه في الاكسجين من البيروكسايد، والبيروكسايد اعلى في الاكسجين من الاوكسايد او النورمال اوكسايد. Potassium superoxide is used in submarines and high altitude, generally in closed places. Very important information هنا على البوتاسيوم سوبر اوكسايد. تعالوا كده نتخيل مع بعض السبمارين، الغواصة فيها سولجرز، جنود. الغواصة سبمارين تحت سطح الأرض، يا ترى الجنود دول بيتنفسوا ازاي؟ ادي واحد. طب لو عندنا ايروبلينز او طائرة عاملة رحلة طويلة جدا، الباسنجرز او الركاب اللي فيها يتنفسوا ازاي الفترة الطويلة دي؟ او الهاي التيتيود، ناس قاعدة في قمم الجبال او في اماكن مرتفعة وبيعانوا من الشورتج اوف اوكسجين، نقص الاكسجين، يتنفسوا ازاي او يعوضوا النقص في الاكسجين ده ازاي؟ البوتاسيوم سوبر اوكسايد حلت لهم المشكله، لان البوتاسيوم سوبر اوكسايد اللي هي الKO2 react with oxygen react with carbon dioxide giving oxygen. when potassium super oxide react with carbon dioxide it convert it into oxygen. يبقى البوتاسيوم سوبر اوكسايد absorb carbon dioxide giving oxygen. الاكسجين ده بيعمل ريفريشمنت للمكان، وبالتالي هنا بوتاسيوم سوبر اوكسايد used in submarines, closed places, high altitude because it absorbs carbon dioxide giving oxygen. Next property, reaction with acid. هنفتكر مع بعض من الرولز اللي قلناها زمان. any active metal، اي active metal بيعمل رياكشن مع الاسيد it gives salt plus hydrogen،
يبقى الرول عندي اكتيف ميتال بلس اسيد جيفز سولت بلس هيدروجين. واحد يسال يقول طب يعني ايه اكتيف ميتال؟ هترجع بقى بالذاكره مع نفسك كده. الاكتيف ميتال اللي هي الاليمنتس اللي موجوده اباف الهيدروجين في الكيميكال اكتيفيتي سيريز اللي درسناها قبل كده. كل الاليمنتس اللي اباف الهيدروجين بنسميها اكتيف ميتالز. يبقى اكتيف ميتال بلس اسيد جيفز سولت بلس هيدروجين. لو جينا نطبق الرول دي على الالكالاي ميتال يبقى وين صوديوم reacts with hydrochloric acid اللي هو HCl it gives sodium chloride and the hydrogen gas evolve. 2 moles of sodium reacts with 2 moles of HCl or hydrochloric acid. It gives 2 moles of sodium chloride and 1 mole of hydrogen gas. وهنرجع نسأل برضو how can you detect hydrogen gas؟ ازاي نتعرف ان الجاز اللي طالع ده فعلا هو هيدروجين جاز؟ هنفتكر مع بعض ان هو burns with a pop sound. Reaction with hydrogen. Metal plus hydrogen gives metal hydride such as 2 moles of lithium 2Li plus H2 by heating it gives 2LiH اللي هو lithium hydride. 2Na plus H2 it gives 2NaH sodium hydride. تعال نفتكر مع بعض كلمة هيدرايد دي عدت علينا فين؟ هتلاقيها موجودة في شابتر 2 في الاكسيديشن نمبر. كان اوكسيديشن نمبر اوف هيدروجين equals positive 1 except metal hydride. الاكسيديشن نمبر اوف هيدروجين في الميتال هيدرايد هنا نيجاتيف 1. عشان كده لو جه قال لي واتس مينت باي هيدرايدز اقول له ايونيك كومباوندز اوكسيديشن نمبر اوف هيدروجين ان ات equals negative 1. Next property reaction with halogens. ايه هي الهالوجينز؟ جروب 7A في البريودك تيبل. فلوراين، كلوراين، بروماين، ايوداين. ودي ايكويشن سهله جدا. 2Na plus Cl2 it gives 2NaCl اللي هو صوديوم كلورايد. بوتاسيوم بلس بروماين it gives بوتاسيوم برومايد. So alkali metal reacts vigorously with halogens اللي هي elements of group 7A. Reaction with non-metal such as sulfur or phosphorus. When sodium reacts with sulfur it gives sodium sulfide Na2S. ولازم برضو نفرق بين سلفايد وسلفايت وسلفيت. سلفايد تنتهي باس زي Na2S او FeS ايرن 2 سلفايد. سلفايت SO3 سلفيت SO4. Alkali metal reacts with sulfur forming sulfide. Potassium react with phosphorus forming potassium phosphide. So alkali metal react with non-metal like sulfur and phosphorus. Last property of group 1A ودي very important property اسمها the effect of heat on the salts of alkali metals. يعني ايه effect of heat على السولت of alkali metal؟ يعني لما اجيب اي سولت للالكالاي ميتال كربونيت بايكربونيت نيتريت سلفيت واجي اعمل هيتنج، ايه المتوقع يحصل او ايه اللي بيحصل في اللاب؟ اي سولت لما بعمل له هيتنج في 2 probabilities احتمالين. السولت لما اجي اسخنه احطه في كراسبل كده في اللاب واعمل له هيتنج اسخنه في عندي احتمالين 2. الفيرست 1 او الفيرست probability ان يحصل thermal decomposition، يعني الكومباوند يحصل له decomposed by heat. السكند probability الاحتمال الثاني لو هو not decomposed by heat يبقى على طول it will melt بينصهر، يبقى يا اما decomposed by heat or doesn't decompose but melts.
طيب احنا لما نيجي ندرس السولتس اوف الكالاي ميتال، هل هناخد كل السولتس بتاعه الالكالاي ميتالز؟ لا، احنا عندنا تو اكزامبلز بس، اللي هي الكالاي ميتال كربونيتس والكالاي ميتال نايتريتس. يا ترى الالكالاي ميتال كربونيتس لما بنعمل لها هيتنج بيحصل ايه؟ والالكالاي ميتال نايتريت لما بعمل لها هيتنج بيحصل ايه؟ فيرست بروبابيليتي، الكالاي ميتال كربونيت، في عندي رول بتقول لي all الكالاي ميتال كربونيت doesn't decomposed by heat except lithium. يعني كل الالكالاي ميتال كربونيت، ليثيوم صوديوم بوتاسيوم اند سو اون doesn't decompose. الوحيد اللي بيحصل له decomposition by heat اللي هو ليثيوم كربونيت، وحتى لما بيحصل له decomposition بيحصل at 1000 degree centigrade. lithium carbonate Li2CO3 at 1000 degree centigrade it will be decomposed into lithium oxide Li2O and the carbon dioxide gas evolve. طيب الاكزامبل الثاني الكالاي ميتال نايتريت، برضو عندي رول بتقول لي ايه؟ all الكالاي ميتال نايتريت decomposed by heat into alkali metal nitrite and oxygen such as sodium nitrate 2NaNO3 decomposed by heat into 2NaNO2 اللي هي النيترايت and oxygen. احنا قلنا نفرق بين النيتريت NO3 والنيترايت NO2. by the same method KNO3 اللي هو البوتاسيوم نيتريت decomposed by heat into 2KNO2 potassium nitrite and oxygen gas evolve. البوتاسيوم نيتريت it is used in manufacture of bomb، يستخدم في صناعة البومب بتاع العيد دوت. ده المادة اللي موجودة جوه في البومب دي اللي هي البوتاسيوم نيتريت، لما بيحصل فريكشن بيحصل لها ديكومبوزد بالهيت اند اوكسجين جاز ايفولف، وده اللي بيسبب الجريت اكسبلوجن. لكن الحاجة الغريبة ان الصوديوم نيتريت رغم ان بيحصل له ديكومبوزد بالهيت كانت بي يوزد فور مانوفاكتشر اوف بومب، وده لان الصوديوم نيتريت بتعتبر ديليكويسنت سبستانس، ومعنى ديليكويسنت يعني ابزورب ووتر فيبور فروم اير، يعني لو صنعنا منها البومب هي هتعمل ابزورب للووتر فيبور، طالما وصل لها الووتر فيبور يبقى كانت بي يوزد فور مانوفاكتشر اوف بومب. ونكمل المره الجايه ان شاء الله.